Out of the box. معاكم عادل شديد. النهاردة هنتكلم عن الفاير during construction، الرينفورسد كونكريت والفاير. في البي اس عملوا اختبار على كاميرا 160 ملي في 300 وعرضوها ل 600 درجة، فلقينا ان في 16 ملي تضررت، وكانت كلها وصلت ليها درجة الحرارة بعد ساعة حوالي 600 درجة مئوية. فكملوا كده وشافوا ساعة كمان، فلقوا ان في خلال الساعة ديت ان الحرارة هنا من 600 وصلت الى 300 درجة في خلال حوالي بوصة، يعني حوالي 26 ملي. فاكتشفوا ان 26 ملي كافية انها تقلل الحرارة 300 درجة بتخانة 26 ملي بس ففي خلال ساعة. طيب احنا نشوف الخرسانة بتتضرر ايه. في عندنا الاي سي اي عمل الكيرف ده، فبيقول ان من 250 درجة ل 420 بيحصل مشاكل قليلة. يعني من 300 درجة بيبتدي يحصل لوسز في السترينث، يعني بس يعني برضو لمدى يعني مسافات فيو سنتيمترز. يعني اول ما بنوصل ل 600 درجة بيبتدي بقى يحصل تأثير في ان الفانكشن بتاعت الخرسانة ما بتبقاش زي ما هي، ما بتبقاش الفول سترينث، وبتبتدي تتضرر الخرسانة. اعلى من كده طبعا بيبقى في تضرر كبير للخرسانة اللي موجودة. فبيقول لك ان الحديد مثلا بيحصل ميلتينج عند 1370 درجة، وممكن يحصل له بويلنج عند 2800. فالحديد الحرارة عشان تأثر عليه لازم توصل لقيم عالية جدا. في كيرفات كثيرة بقى عن ده من الاي سي اي ريبورتس بتتكلم عن العلاقة بين الكومبريسيف سترينث ودرجة الحرارة. فنلاحظ ان عند 300 درجة بيبقى مفيش مشكلة، اول ما بنوصل عند 600 درجة بيبتدي فيه ايه مشكلة كبيرة. وده عند نوع تاني برضو من انواع الخرسانات، unstressed وستريسد. ولما تبقى ستريسد تبقى حلوة بالنسبة للحديد مش للخرسانة، مش فاهم ازاي. بس هي دي الكيرفات بتقول لك دايما عند 300 درجة مفيش مشكلة كبيرة، عند 600 درجة بيحصل مشكلة، تبتدي المشكلة. وهنا اليانجس مودلس برضو بيبتدي يقل عند 300 درجة وبيقل جامد عند 600. اما الحديد بقى ف يعني 300 درجة ما بيحصلوش حاجة خالص، مشاكل مفيش مشاكل. عند 600 ممكن يحصل ايه مشكلة. والملاحظ ان الحديد حتى يمكن الكيرف دوت كده ما بيرضوش يذكروه، لكن هو بيحصل في الحقيقة ان هو اقل من 300 درجة الحديد بيبقى احسن البرفورمانس بتاعه والستريسز بتاعته، الستريس بتاعه بيبقى بيزيد. ودي انا لمستها بنفسي زي ما هنشوف دلوقتي. فقالوا ان هو ايه، طيب يعني عشان نتلاشى الخرسانة انها تبوظ من الحرارة، يبقى لازم نزود الايه الكفر. فقال لك اقل كفر ان هو يبقى بالنسبة للسلابس يبقى في حدود 20 ملي. ولو احنا عايزين توصل ل4 ساعات يبقى احنا ممكن نخليها حوالي كام 4 سنتي. فعشان كده دايما احنا بنخلي الأعمدة، أهم شيء الأعمدة إنها تبقى في حدود 4 سنتي، لأن لو انهار العمود انهار المبنى كله. إنما لو انهارت بلاطة هتقدر تمسك نفسها ومش هتقع حتى على اللي تحتيها، بس ممكن تبدلها. اما لو بري ستريسد فبيحصل مشكله كبيره في البري ستريسنج ويحصل ريلاكسيشن، فالكفر لازم يبقى تقريبا ضعف اللي مطلوب في الخرسانه العاديه. عشان كده انا بخاف من الحريق في البري ستريسنج.
نيجي نبص الحاجات اللي هي ما فيهاش بري ستريسنج، بيبقى في حاجه غريبه كده، بيقول لك لو انت عندك الكاميرا دي ريسترينت، يبقى الكفر بتاعها المطلوب اقل من لما تكون unrestrained. يعني لو حاجه simply supported هتبقى محتاجه كفر كبير، لو statically indeterminate و restrained كتير هتلاقي انها ايه، ممكن كفر قليل، تقريبا الضعف. تعال نشوف المشاكل اللي انا مريت فيها بحياتي. وكان هنستعرض هنا منها 2 حريق حصل. فكان في مبنى في فورم ورك ان هوت، و في المنطقة دي كان في سلم بيتبني من المنطقة دي لدي، فمسك في الخشب. وهنشوف هنا حسب السكتش ان في هنا واحد كان بيلحم، بيستخدم لحام هنا اهو. فاللحام دوت طلع منه شرارة، ما كانش فيه خشب، او يجوز فيه قطعة خشب كده او زبالة موجودة، فراحت مسكت فيه كابل كهرباء. الحرارة حرقت الكابل الكهرباء دوت، مش فاهم كابل الكهرباء ازاي طلعت فيه النار، ووصلت لغاية لما لقيت ان هو خشب الشدة بتاعة الدور ده، بتاعة الروف. كان عندنا الروف 1 و2 و3 و4، ما اعرفش ايه يعني، هو الروف يبقى 1 لكن المشروع ده كان فيه 4 5 روف. فكان هنا هو الحرارة النار مسكت في الفورم وورك، وابتدت ايه تعمل الشرارات اللي احنا شفناها بالشكل اللي فات ده. لغاية لما لقت هنا خشب راحت مسكت فيه، وكأنها ألعاب نارية. وهنا نزلت، كان في هنا بتوع الميكانيكا كانوا خلصوا حتة بتاعت الفاير فايتنج، فالنار المية طفت الحريق اللي وصل في بعض الغرف هنا. وإنما النار مسكت في الخشب كله، والناس يجي يقول لك لا ده احنا اللي طفيناها يعني. لا، هي الخرسانة زي ما احنا قلنا، الخرسانة ما بتشتعلش، لا تشتعل. اللي بيشتعل هي الخشب. فالنار ما مسكتش في اي حاجة هنا غير لما لقيت هنا خشب. عشان كده نظافة المبنى مهمة جدا. فالخشب دوت بتاع الفورم وورك، الحرارة والنار ما طفتش الا لما كل الخشب اتحرق. واللي يجي يقول لك غير كده بيبقى يعني بيضحك على نفسه. فهنا كان لقى في فورم وورك بتاع سلم بيتبني، فمسك فيها وطلع بقى الايه النار بالشكل ده. فالحمد لله ربنا لطف، مفيش اضرار في الارواح، بس كانت خسائر وتوقف المشروع. فايه انواع التيستس بقى اللي احنا نعملها في الكلام ده؟ هل نروح زايلين المبنى كله ولا نعمل ايه؟ في ناس بيجي يقول لك ايه زيل المبنى، دولت بقى يعني هيروحوا النار. بنيجي احنا نعمل التستات الآتية. التستات اللي هي موجودة انه احنا نعمل ايه، ناخد كور تيست نشوف الخرسانة اخبارها ايه، ونيجي نعمل ناخد عينات من الستيل ونشوف التنسايل بتاعه ايه. وفي شوية تستات كده ما انزل الله بهم السلطان. رابيد كولورويد بنتريشن تيست، بيجيب الخرسانة العادية والخرسانة عينة من الخرسانة المحروقة، مش عارف يقسمها كده 1 انش 1 انش، ويمرر تيار كهرباء ويشوف الايه، هي هتمر فيه بسهولة ولا مش هتمر بسهولة، ويقارن بين الخرسانة الجديدة والقديمة والمحروقة. والتست النتائج بتاعته ممكن تبقى مضللة. الكربونيشن تيست ان هو بيجي يشوف الكربون بتاع الحريق والدخان ده، بيشوفه دخل في الخرسانة قد ايه. ودوت ايه برضه هنشوف ايه حكايته. ولو انت عندك سلاب، كان في عندنا في البلاطه هنا مصبوب بقالها يومين، الخشب بتاعها اتشال كله، فدي يعني ما كانتش لسه خدت الاسترنس بتاعها، فدي طلبنا ليها اللود تيست. بس احسن حاجه في كل دول هو الفيجوال انسبكشن، العينين اللي ربنا اداها لك، مع التستات اللي احنا يعني كونكريت كور تيست، ستيل بار تيست، سلاب لود تيست لو انت شاكك في الخرسانه اللي هي جت مره وقلنا شلنا منها اتحرقت الشده بتاعتها بعد يومين من صبها.
لكن احسن حاجه اللي ربنا خلقها لنا الفيجوال انسبكشن تيست. ودي يعني اتفق فيها معايا دكتور علي عبد الرحمن، الاستاذ الدكتور علي عبد الرحمن اللي انا كنت تلميذه. فنيجي نبص على الكورس اللي احنا خدناها، كان في عندنا خرسانة 45 وخرسانة 60، فالعينات طلعت 45 49 في الأماكن اللي احنا شكينا فيها. ال60 جابت 88، ودي تعتبر ككور تيست تعتبر ناجحة لأنها أكتر من 85% حسب الاي سي اي كود، لأننا كنا شغالين بالسلندرز حسب الكود الأمريكي في المشروع ده. الستيل بارز ونكمل ان احنا لو في الكود المصري بنستخدم كيوبس كنا هناخد ديت 75%. فطلعت القيم بالشكل ده. الستيل بارز زي ما احنا قلنا، شايف عند اليلد اتحسن، يعني جت 141 و129، يعني صحته اتحسنت مع الفاير. اما اليلد قلت شويه، بس برضه لسه في حاجات اكتر من 100%. فدرجه كده نعرف ان درجه الحراره كانت في حدود اقل من 300 وفي الحدود قليله جدا يعني. فدي قيم كانت بتاع الستيل. فمثلا الستيل اللي هو جاب 90 والكلام دوت، فاحنا بنشوفه هل هو كان زياده في التسليح ولا نشيل نحسن المنشأ. كل دولت اللي في الكولمز ديت كلها كانت تعتبر مقبولة. اللي في السلابس يعني تعتبر حسب الجادجمنت بتاع البلاطة دي. مثلا البلاطة ديت هي دي اللي ابتدى فيها الحريق على فكرة. فنلاقي ان الخشب اللي موجود والنار اللي موجودة هنا كل ده شلنا كل الحديد ده. نيجي بقى نبص على المنطقة ديت. طب هنا الخرسانة انت شايف الخرسانة ما ولعتش، اللي ولع هو وتلاشى هو الايه الخشب دوت. تعال بص هنا اهوت مثلا ده الحته دي في عندك هنا حوالي 5 مللي اتنطروا من الخرسانه دي. بقى بيبقى ايه؟ ان واحد جه والخرسانه سخنه راح رشش عليها ميه، فحصل صدن كولدنج للسيرفيس، فراحت الكفر اتشال. انما احنا اول حاجه علشان في الكارثه ديت قلت لهم المنطقه ديت كلها قبل ما ابتدي ابص على اي حاجه عايزكم تنضفوا ده، يا اما ساند بلاستنج يا اما بالواير برش، نضفوا ده كله. اول ما نضفوها وشفتها ولقيتها سليمه وكانت كلها سليمه، قلت له اعمل لها ايه؟ دهان بماده اسمنتيه علشان بس اللون الاسود دوت ما ايه يبقى شكلها جميل. المنطقه ديت برضو شكلها حد هنا رش ميه وتعرضت لحاجات بسيطة. وهنا هو الكاميرا ديت الفورم ورك اتحرق. المنطقة ديت هنشوف ازاي كانت سليمة. هنا بقى المنطقة دي كانت متضررة جدا، بس واضح انها ايه، شايف هنا كل الحاجات دي سليمة. واضح ان هو الناس كانوا قادرين يوصلوا المنطقة ديت وحطوا مية فرقع الكفر ده كله وقع. اما الاتنين دول فدول بتوع الميكانيكا، مهندسين ميكانيكا مستنيين لما نخلص المشروع عشان يبتدوا يشتغلوا وعمالين يلعبوا جيم في المنطقة ديت. طيب هنا ادي شايف الكفر كله اتشال، الحديد سليم. هنا الحديد تضرر، واضح ان هو تضرر. شايفين ده الحريق هنا حصل ايه؟ هنا ما كانش فيه فورم ورك بس كان فيه زبالة هي اللي اتحرقت وعملت المصيبة ديت. هنا شوف الريبير لو كان عندي حاجة بس ضعيفة في الغطاء باجي اعمل ايه؟ سكت كده زي ما بيقولوا دايما بتوع الريبير، اعمل سكت وراح شايل كل الحته المنقطه ديت والحاجات الضعيفه، ما خليش الحاجه تبقى فيزرد كده على الزيرو. اشيل الغطا دوت ونحط له ماده ايه عاديه خالص زي البلاستر نون شرينك مورتر. لو في تضرر بقى والحديد طلع بالشكل ده، فاحنا بنيجي برضو نعمل اول حاجه سوكت. هنا سوكت اشيل كل الخرسانه المتضرره والضعيفه، وبعدين الحديد المايل دوت كده اللي منحني اروح شايله واكسر كمان زياده بحيث ان انا اظهر طرف الحديد واروح اعمل تفصيله عادل شديد الشهيره للحام، ان انا الحم السيخ دوت بات ويلد
وبعدين احط سيخين والحمهم كده، واكون عامل تيست بره قبليها علشان اتاكد ان ان الفول تنشن هيحصل للسيخ، وان الكسر هيحصل هنا بره على السترنث بتاع السيخ. واللي عايز يتاكد من الحكايه دي يشوف الفيديو نمرة 10 في بتاع اسرار البرج الايقوني. بنعمل ايه تاني بعد ما بنلحم الحديد دوت؟ بنيجي نحط هنا ايه؟ دولز بالايبوكسي عشان اربط الخرسانه الجديده بالقديمه بشكل شير كونكتورز كويس. وده اللي حصل. جينا الحيطه اللي احنا اتكلمنا عليها دي، رحنا عملنا لها جاكيت كده حوالي 7 سنتي علشان ما نضيقش المنطقه. وما سالناش على المعماري بقى يجي يقول لك لا ده هتضيق الاوضه، ما تضيقش ولا كانه موجود، لان السيفتي فيرست. فرحنا مزرعين شويه داولز بره، وحطينا شبكه اضافيه، وعملنا فتحات في السقف، وصبينا الخرسانه هنا اهوت. وعملنا طبعا كمان هنا ايه؟ شير كونكتورز بالايبوكسي. ادي الشير كونكتورز، شايف متنيه وممسوكه في الشبكه الجديده. دي المنطقه اللي احنا اتكلمنا عنها، وكانت هنا سودة خالص زي ما هي موجوده هنا. شوف المنطقه دي كانت سودة بالشكل دوت، وقلت لكم دي خرسانه سليمه. قلت لي لا، ادي هي بعد ما اتنضفت وساند بلاستنج ونظافه بالميه. اتضح ان هو ايه؟ شلنا كده، عملنا قطع كده نهايات سعيده للخرسانه، وبدلنا الحديد البايظ، ورحنا صبينا البلاطه دي، ولا من شاف ولا من داري. هنا هوت الحيطه ديت عملنا لها جاكيت، وادي شير كونكتورز عملناها، والحديد البايظ حطينا بداله شبكه كمان، وخلصت الحكايه. ده الشكل القديم اللي احنا عاملينه. ده الجزء من فوق ازاي احنا اشتغلنا البلاطه ديت وبدلنا الحديد السيء. وده كان مشروع الحمد لله خلص، وبعد 14 سنة اقدر اقول لكم انه زي الفل، والناس مبسوطين منه قوي. حصل حادثة تانية، بس المرة دي كان ما كانش عن اللحام. كان في هنا كومبريسور وحاطينه على خشب، كان في نقطة زيت، واحد رمى سجارة، عملت الحادثة دي كلها. فولعت كل الفورم ورك بتاع اللي موجود، وبرضه محدش عارف يسيطر على الحريق لغاية لما الخشب كله اتحرق. فبرضه خدنا الكورس، والخرسانات ديت حسب الكود المصري تعتبر سيف، لكن حسب الكود الامريكي تعتبر انسيف. فزلنا البلاطات اللي فيها المشاكل ديت. وفي حاجات تانية بالنسبة للرينفورسمنت، برضو شايف هنا اليلد هنا 147 بعد الحريق، صحته اتحسنت. وهنا هوت ايه؟ في حاجات بسيطة 90%، وبيبقى واضح انها بتكون حصل ديفورميشن بسيطة او لا. فادي الحيطة دي حيطة ديت مجرد بلاستر كافي ليها قوي. المنطقة ديت كانت الحيطة ديت تعتبر متضررة، وكانت مهمة جدا لانها كانت شير وول. فبس لحسن الحظ احنا كنا صابينها جريد 65 عشان كان في متطلبات تاور كرين هنا اهو وفتحات، فاضطرينا ان احنا نصبها جريد اعلى، بدل 45 صبناها 65. فاللي حصل التضرر دوت اصبحت سيف والحمد لله، والحديد كان سليم. هنا الجزء دوت الحيطه دي كانت سيئه جدا، واتعمل جاكيت للمنطقه ديت كلها. الستيل دوت بتاع البلاطه اتشال بالكامل واتعمل حديد جديد. كل الفورم ورك بقى، الحاجات اللي فوق ما عرفناش نعمل جادجمنت ليها الا دور بدور. وهو الخشب ده طلع ده الكلايمبنج فورم، وده المتبقي منه. الحديد دوت طبعا لما اول اصر ان هو عايز يشتغل وبتاع، ما كانش فيه اي فرصه يتشال على طول وعلى سوق الكانتو. والفار دوت طبعا خربت بايدي، علقت الدنيا. قلنا له بقى ايه؟ عيش حياتك. ودي كانت نهاية
اوت اوف ذا بوكس نمرة 2، وان شاء الله نشوفه في حلقات اجمل.